السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمعوا لي راه دابا الخمسة ونص تقريبا، جيت كنجري. راكم عارفين دابا مع العواشر والتقضيه العيد، راكم عارفين كون شويه ديال الروينه الويكاند. جيت كنجري باش نسجل لكم فيديو، غادي نسجل لكم بعجاله الفيديو الاولى ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نحاول كل مره نشرح واحد الحاجه وفي الاخر نربطوا كل شيء مع بعضياته. دونك اليوم قررنا باش ندويو على الفيت بالانس شيت. شنو هو هذا الفيت بالانس شيت؟ ما عرف صراحه واش نبارطاجي سكرين، مي المهم الفيت بالانس شيت هو هذا الشارت هذا اللي كتشوفوا قدامنا. دابا نخلي لكم ليان في التعليق الاول. شنو هو هذا الفيدرال بالانس شيت؟ بكل بساطه باش ما نبقاوش نتفلسفوا بزاف، هذا الشارت اللي كتشوفوا دابا ديال الفيت بالانس شيت بكل بساطه هو بحال كتير الرسم البياني ديال الاصول اللي شراها الفيدرالي، بحال مثلا السندات الحكوميه، الديون ديال العقار، المهم كاع الاصول اللي شراها البنك الفيدرالي كتكون عندك مجموعه في هذا الجراف هذا ولا هذا الرسم البياني. كل ما شرا الفيدرالي اصول كثر، هذا الشرط هذا كيطلع. وهنا باش نفهموا اكثر خصنا نطرحوا واحد السؤال: علاش اصلا هذا البنك الفيدرالي كيشري هذا الاصول؟ والسؤال بكل بساطه هي باش يضخ السيوله في النظام المالي. انا كنحاول نشرح بواحد الطريقه بسيطه باش كل شيء يفهمنا. فوقت ما يبان لكم هذا الشرط هذا كيطلع، هادشي كيعني باللي البنك الفيدرالي كيضخ واحد الفلوس جديده، كيورك على البوطونه كيطبع الفلوس. المهم هادشي مصطلحات باش كنبسط لك. كيضخ واحد الفلوس جديده في السيستم اللي كيشري بها واحد الاصول وواحد السندات. مزيان، دونك عقلوا على هذه القضيه مزيان باش نخسروها. كل ما بان لكم هذا الشرط هذا طلع كيعني باللي السيوله تزادت، كل ما بان لكم نزل كيعني باللي السيوله كتنقص. متفقين؟ وملي كنقولوا باللي السيوله كتزاد في السيستم، هادشي كيعني باللي الاسهم والكريبتو غادي يطلعوا والمضاربه غادي تزاد. اذا لاحظتوا مثلا 2020 هانتوما من بعد، ها هو فين هي في الاخر ديال شهر 2 2020 الا عقلتوا كانت واحد الازمه وكان واحد الانهيار. مباشره من بعد هذا الانهيار يبان لك باللي السيوله او البنك الفيدرالي او هذا الجراف هذا الرسم البياني بدا تيطلع، بدا تيكبر. يعني الاصول كتزاد، يعني البنك الفيدرالي كيضخ واحد الفلوس جديده، كيضخ واحد السيوله جديده في النظام. ومن بعد ديسمبر 2021 بدا البنك الفيدرالي كيسحب السيوله من السوق وكينقص السيوله من السوق. داكشي علاش كتشوف بلي الجراف بقى غادي وكينزل، ولكن بواحد الطريقه اللي ثقيله باش ما تشكلش واحد الخطر وما تريبش النظام. هنا كيف ما كتشوفوا بدا كيطبع دي تريليون، الجراف طلع. هنا كيف ما كتشوفوا كينزل، دونك كيجبد اولا كيمص السيوله من السوق. وهذه العمليه هذه كتسمى الكيو تي، اي انه بدل ما يدخل الفلوس اولا السيوله في الاسواق في النظام، كيجبدها اولا كيمصها اولا كيشربها من السوق. دونك باختصار هذا الجراف هذا ملي كيبان لكم كيطلع، ولكن ماشي بشويه، كيطلع على غفله. هادشي كيعني باللي البنك الفيدرالي كيضخ السيوله في النظام، وملي كيبان لكم كينزل، البنك الفيدرالي كيحيد السيوله من النظام. ولكن كاينه واحد الحاجه مهمه بزاف بزاف واللي خاصك تعرفها، هي ان هذا الجراف هذا اولا هذا الفيت بالانس شيت بوحدو ما كافيش نهائيا باش تقدر تقرا السيوله. كاينين حوايج اخرين واللي غادي نطرق لهم ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفيديوهات اللي جايه. اول حاجه اللي غادي ندوي عليها ان شاء الله في الحلقه الجايه اللي كتسمى الريفيرس ريبو، رجعتها لكم في الفيديو ديال البارح. وهذا الريفيرس ريبو الا بغيت نختصرها اولا بغيتو تفهموها بواحد الطريقه مبسطه، راه هو واحد الريزيرفوار صغيور اللي كيكون فيه الفلوس اللي زايده في السيستم كتكون محطوطه تما. قد ما بان لكم هذا الريزيرفوار عامر، كيعني باللي كاين الامن والامان وما عندك مناش تخاف. ولكن ملي كيوصل هذا الريزيرفوار تيخواق وكيولي في الزيرو، تيوصل للزيرو، هنا هذاك الريزيرفوار اللي كيكالي عليك ملي كتكون شي مشكله ولا كتكون شي مصيبه ولا كيكون شي واحد الزلزال، ما بقاش، ما كاينش. دونك الريفيرس ريبو ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندوي عليه في الحلقه الجايه. غادي ندوي على الريبو ريفيرس ريبو، لان الريبو ريفيرس ريبو نفس العمليه، غير هي على حسب شكون. المهم ما غاديش ندخل في ديتاي حتى الفيديو الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. والحاجه الاخرى اللي خاصك تشوفها مع الفيت بالانس شيت ومع الريفيرس ريبو راه هي تي جي ا. وهذا تي جي ا بكل بساطه هو الحساب ديال الحكومه الامريكيه عند البنك الفيدرالي، دونك الكونت ديالهم. داكشي علاش في بعض الاحيان كيبان لك باللي البنك الفيدرالي كيسحب السيوله من السوق، ولكن الاسواق الماليه ما كريبش. علاش؟ لان السيوله كتكون داخله يا اما من الريفيرس ريبو يا اما من تي جي ا، اولا بجوج في دقه واحده. داكشي علاش خاصك ضروري تجمعهم بثلاثه وتقراهم بثلاثه في دقه واحده باش تفهم الماكرو. داكشي علاش ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو الجايه غادي يكونوا فيها ريفيرس ريبو، فيديو اللي موراها غيكون فيها تي جي ا، وفيديو اللي موراهم غادي ندويو عليهم بثلاثه مجموعين باش نقدروا نعرفوا كيفاش السيوله كتحرك كضخ ولا كتخرج من الاسواق الماليه. دونك نتمنى يكون هذا الشرح هذا يعني بسيط تكونوا فهمتوا، حيت ما كنظنش بلي هذا الشيء صعيب، لان صراحه هذا الشيء اللي غادي نشرح لكم راه كيعطيكم الماكرو كتولي تفهم، ولكن ماشي هذا الشيء اللي تعتمدوا عليه باش تعرفوا امتى غادي تدخلوا للسوق او لا تخرجوا، لان هذا الشيء غادي يدخلك ديما معطل او لا يخرجك ديما معطل. دونك هذا الشيء كتفهم به انت في اينا مرحله في السوق وكتاكد به الحوايج اللي توصل لهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ملي تبدا بهذا الشيء اللي غنشرح لكم ان شاء الله غادي يوصل لكم لذاك الشيء اللي وصلت ليه انا. هذا الشيء هو باش بديت انا، وهادشي باش بداو نتوما ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي تفهموا العالم او النظام كيفاش خدام. وغادي نكملوا من بعد ان شاء الله، نبداو من الزيرو من لا فامي ميديتشي ونبقاو طالعين حتى نوصلوا 2026. هذا الشيء عييت ما نقولوا لكم، واخا كنحس بعض المرات بلي كنكب الماء في الرمله. واحد الحاجه اخرى قبل ما نختموا الفيديو، وصلوني شي ديزيمايل على قبل بزاف الناس دابا ملي شافوا
العوده بدات عاوتاني العافيه كتشعل في هذوك اللي كيبيعوا لي فورماسيون، وكاينين شي وحدين كاع في هذا الغياب هذا ديالي ولاو كينسبوا باللي راه هما اللي كيدويو على الليكويديتي، مع العلم ان اذا رجعتوا للقناه الاخرى ديالي انوار زريوع الاولى كاع اولا الثانيه اللي كاينه الاخرى اللي فيها فيديوهات على البورصه تلقاني كندوي على لي سيكل ايكونوميك الليكيديتي، رضا اليو مايكل بوري كاع هادشي قبل 4 سنوات اولا 5 سنوات هذه قبل ما يدخلوا هما يبداو في صناعه المحتوى. ما تغروش اذا بدا شي واحد تيقول لكم ليكيديتي ويبدا يبين لكم راسو باللي راه اناليست وما عرفت شنو وباللي راه واصل، راه في الاخر ملي غادي تشريو هذيك الفورماسيون ديالو غتلقاو غير الخزعبيلات. وهادشي كنقول لكم دي زيميل اللي وصلوني مع الناس اللي دخلوا لهاد لي فورماسيون، راه ما عندكم ما غادي تصوروا منهم. خدم على راساتك، هادشي اللي كنوريك راه هو الاساس. اذا بغيتي مثلا تشد واحد البوست او لا تولي واعر في واحد المجال، راه ما كاين حتى واحد اللي غادي يجي يحرق لك المراحل. شكون هو اللي كيستعمل هاد حرق المراحل؟ هو واحد الشخص اللي عنده راس واحد الكابيتال كبير، ما مساليش هذاك ما كيحتاج يعني يحرق راسو باش يربح الفلوس. هو اصلا لاباس عليه غني ورابح الفلوس، تيكون عنده واحد الكابيتال كبير كيشد واحد الشخص. علاش تكون القيمه ديال الفلوس اللي غادي يخلصك باش غادي توريه او لا تشد ليه البورتفوي ديالو كتكون طالعه. وكاين حتى شركات اللي كيقلبوا على ناس اللي يشد لهم الواليت ديالهم في المغرب، ماشي غير برا، حتى في المغرب. دونك هاد الناس هادو يعني كيكونوا اصلا ما واقفينش على الفلوس. حنا كاغلبيه الساحقه ديال الناس اللي خدامين بواحد الصالير 20000 ولا 15000 ولا 500000 براسك خدام صالير، عندك الوقت الويكاند ومني تجيب العشيه قرا على راساتك وشوف شنو وقع، رجع للهيستوريك وشوف شنو وقع. لان داك الشيء اللي كيوقع اللي كيحرك لي مارشي راه كيترجم من بعد في هذوك لي شارت اللي كيحطوا فيهم لي زانديكاتور. هاد الرباعه ديال الشلهبيه وكيحطوا لكم فيبوناتشي ولا الار اس سي ولا الماكتي ولا المهم اي حاجه. هذاك الشيء اللي كتشوفوا انت في ذاك الرسم بياني راه هو النتيجه ديال داك الشيء اللي كيحرك الاسواق بصح. دونك ملي تدخل تتعلم ما تحتاجش انت تكون قدام ليكران وتشوف لي شارت، غادي تمشي تتعلم ليكويديتي وغادي تبدا ترجع بالليل حتى غادير واحد السويعه تبدا تشوف شنو وقع بالضبط. او لا من الويكاند والله ما تحتاج. لي انفستيسور لون تيرم ما محتاجينش يكونوا قدام بيسي. من الويكاند تجي وتشوف شنو وقع، والله حتى غادي تشوف بعيد. ما محتاجين حتى واحد. وراه جاو عندي بزاف وباقي عندي لي ميساج لي في واتساب في انستغرام في لي زيميل ناس باغيين دي فورماسيون نقول لهم سير تقرا على راسك، يقول لك دوز دي فورماسيون نقول له سير تقرا على راسك. المهم باش ما نطولش بزاف الله يسهل على الجميع، ما غاديش ندخلوا في حيتيات ونبقاو لان الزمان كيف ما كنقولوا ديما كيفرش عباد الله. دونك طوال الزمان ولا قصار غادي يبان، سواء كانوا زرقين نصابه اللي كان غادي يبان. دونك الا كملتي الفيديو معايا وبقيتي معايا حتى لهاد الدقيقه هذه نتمنى تكتب لي السيوله في التعليق او ليكيديتي في التعليق باش نحفظ الاسامي ديالكم. حتى هنا الفيديو ديالي تكون سالات، سمحوا لنا على التعطال. انا دابا 6 قسمين، تهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.